السلام عليكم متابعين الحلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله كله بخير، ونقول لكم رمضان كريم، وكل عام انتم بألف خير وصحة وسلامة وصيام مقبول ان شاء الله. اليوم نزلت وياكم روتين، صار طبعا هذا عندنا روتين يومي. نسوي السحور. فأنا هسه سويت الرق، يعني سويت لهم سوائل بي أفضل شي، لأن تدرون هالأيام الجو صار يعني حار، ووقتهم دوامات، يعني كل سنة ماكو دوام برمضان، فالطلاب يعني تضل نايمة. هالمرة لا، الدوام يعني شوية هم متعب السنة، بس الحمد لله والشكر إن شاء الله يقضى على خير. فسويت لهم هسه الرقي وسلطة الخيار وياها الطماطم. هذا صار الدور يعني روتيننا. فأني سويت تقريبا بالوحدة بالليل، فقلت يعني ليش أخليهم ينامون ويقعدون بعدين ما يقدرون ياكلون، فخلي ياكلون وينامون، يعني أحسن شي بعدهم صاحين يقدرون ياكلون. خليتهم يعني ينامون من وقت على مود دوام الصبح، بس صلاة الفجر يعني أنا وقت الموبايل مالتي وقعدتهم خليتهم يصلون وردوا ناموا. فهم سويت لهم الفنجر، يعني احنا بنسوي هواية قليل إن من ياكل، هو اول بداية يعني اول بداية رمضان، فواحد ما يقدر ياكل يعني لا بالسحور لا بالفطور، بعدين لمن يتعود. فانا راح اسوي لهم نوعين من البيض، يعني قلت اسوي القلي واسوي السلق، فكل يحب يعني ياكل، يحب اللي ياكل القلي يحب ياكل السلق، يعني حسب رغبتهم. خليت انا بس ملح، يعني كل مرة انا اخلي فلفل ويا فلفل الحار، بس هالمرة لا ما خليت، لان مش زين عليهم بالليل يردون يعني ينامون، فكل شي حار لا تخلونه يعني وقت السحور. وخليت لهم التمر، طبعا احنا التمر ما نقدر نستغنى عنه برمضان، لا بالفطور ولا بالسحور، هم صحي. عندي هذا يعني انا مفرسته. اني طبعا من قليت البيض خليت وياه بصل، اطيب شي البصل ويخلينا ويا البيض من تقلينه. فانا حبيت يعني اقطعنا، ما اريد ان تصير يعني تجي قصة عدلة، لا تقطيع يعني احلى اطيب. شوية صارت عندي النارة كلش قوية. هذا اول سحور انه، وحبيت اشارككم بيه يعني هي فكرة. هسه عندي هذا البيض هم استوى، راح اقطعهم. طبعا هم ما يدرون انا سويت لهم سحور، وقلت لهم تعالوا سحروا، قالوا شكو ساعة بالوحدة بليقتهم احسن، حتى تقعدون الصبح صاحين. هسه كملنا هذا سحورنا، سويت يعني شوربة عندنا خليت، والجبن والهذا البيض سويته نوعين والفنجار. وهذا فانوس رمضان، طبعا هذه أجواء رمضانية يعني يسوي حلوة، يعني تخلينا بالسفرة يسوي شهية. هذا أجواء رمضان ويا الصمون الحار. هذا اليوم سحورنا، وحبيت أشارككم بيه، وإن شاء الله استفادتوا من هذه الفكرة. إذا أول مرة تزورون القناة أتمنى تشتركون بالقناة وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل جديد، وأهم شي ما تنسوني باللايك حتى الفيديو يصعد وتكتر يعني المشاهدات مالته، فأهم شي ما تنسوني باللايك. إن شاء الله عجبتكم هذه الطريقة، ونقول لكم سهمكم العافية، ومع ألف سلامة.